لا، ما هو الراجل ده انا اتفقت معاكم ان لو هعرف اعمل له فيديو كل 8 ساعات زي الانتيبيوتيك هعمله له، لان محمد صلاح هو مصدر سعاده ومصدر الهام للشباب الصغير اللي طالع. لازم نفهمهم الكلام ده. الراجل ده واخد جايزه احسن لعيب في الدوري الانجليزي، وشايل الجايزه في ايد، والبدله في ايد، والشوت بتاعته في ايد، وهو عايش في النادي. مش كانه هو عايش في النادي وعايز يجري يلحق يعوض اللي فاته في التمرين. رايح عشان يعوض اللي فاته في الحفله في التمرين، راح يتمرن. الراجل ده العقليه بتاعته غير ومختلفه، وهو ده اللي قاله 100 مره قبل كده. قال لك العقليه بتفرق، عقليه اي لعيب هي اللي بتخليه في اي مكان. الراجل ده 33 سنه وعارف ان عمر اي لعيب في الملاعب ما بيتعداش ال 15 17 سنه. عايز يحقق كل حاجه في الفتره دي. هو مش همه هو حقق ايه، هو اللي فارق معاه وهمه هو هيحقق ايه تاني جديد. ويجي واحد ما لعبش كوره ب2 جنيه وربع يقعد يتكلم على محمد صلاح ويقول لك اصل ده وده ومش موهوب. وعندنا في الدوري المصري اللي بيجيب 10 تجوان في الدوري المصري يعملوا له مقام ويلفوا حوالينه 10 مرات، وبعد كده يعملوا له دار والله حي الله حي عشان جاب 10 تجوان. الراجل ده مكسر الدنيا، خاربها في انجلترا، هو محتل انجلترا اساسا. ونيجي احنا بقى نتكلم عليه وحش؟ لا، محمد صلاح فخر العرب وفخر مصر. وعايز اقول لكم حاجه تاني. الراجل مثلا ما خدش بقى اجازه يومين وراح بقى المكه ومكه والكيان، ولا تصور وهاتي ام هناء وام ثناء وهاتي الحاج علي والحاج محروس ونقعد نتصور ونحتفل بالكاس. الراجل ولا كانه عمل حاجه ولا كانه حقق حاجه. ده لسه بيفكر هيحقق ايه تاني، هو لسه ما حققهوش. العقليه هي اللي فارقه، دماغه هو بيحقق في دماغه قبل ما يحقق في الملعب. اللي بيحققه وبينجح فيه في دماغه الاول، وبعد كده بيشوفه في دماغه، وبعد كده يحققه في الملعب. بالتوفيق يا صلاح، ومستنيين منك ارقام وحاجات تانية كتيره، لان انت تستاهل كل خير يا ابني، وربنا يكرمك ويوفقك. سلام.